احنا مستمرين ببرنامجنا فرحة عراقي. انت فرحان؟ فرحان. ايش قد؟ هواي. انت اسمك فرحان لو شنو؟ لا، بكري. لا، شنو تقول فرحان؟ يا غشيتي. زين، وانت؟ طبعا فرحان، وهذا الشعب العظيم ما شاء الله. شنو؟ اتمنى لهم كل الفرحة يعني. خير شا، شنو اسمك؟ سجاد. سجودي. جاهز بالتحدي؟ جاهز. انت وصاحبك جاهزين؟ واحد يبغى علاخ، حجره ورقة مقص، كل واحد يسال صاحبه ثلاث اسئلة قوية ويعرفها بحياته ويريد يعرف ايش راح يصير. طبعا. جاهز؟ يلا، حجره ورقة مقص، يلا بسرعة، بعد بعد. فوز عمي فوز. هو فاز. خايف راح يسيلك؟ لا، ما خايف. عندك من فضايح؟ كل شيء عندي. ويعرفون؟ كل شيء. يا لا، انا ما عندي فضايح، انا الحمد لله والشكر معروف، يعني مو ما طب عليه يسال عليه. يا خلينا نشوف صاحبك. اول سؤال. ليش ما تقول اسم امك؟ اسم امك. لهنا أنا على فكرة ممنوع تنسحب، ممنوع. اول سؤال سألك شنو اسم امك؟ عندك على الكاميرا. اول شيء افتخر بها. اكيد، تعال تقرب يمي، ثاني تعال. شيء إيه. وثاني شيء داق اسمها بيدي. خير. معروفه. كفو. فاطمة اسم امي. فاطمة. فاطمة. عاشت الاسامي. اول سؤال، السؤال الثاني. السؤال الثاني، ليش بتخلي البنزين يطلع وياه بالسيارة؟ شو يسوي؟ بنزين. ليش ما تخلي صاحبك بنزين ما يطلع وياه بالسيارة؟ شنو؟ جلف جلف. زين. طبعا يعني احتار يعني بين مرة علي مرة علي. هو يقول ما يخلي لي اصلا. مرة علي مرة علي. زين. بس ما يخلي دائما وانا اخليه دائما. اكثر شيء هاي. هسه ما نعرف، السؤال الثاني جاوب عليه طلع هو يخلي بنزين. لا، ماكو، صار مطار. السؤال الثالث. السؤال الثالث شو اقول له؟ ما ما اعرف، لا دير بالك تنسحب. والله ايه. معزل بختك. شنو؟ ما سؤال شقل. ثالث، تنسحب؟ اي، انسحب. تنسحب؟ ما عاد. انسحب من سؤالين، نرجع انت السؤال يمك، ثلاث اسئلة، اول سؤال. طبعا. السؤال الاول. اسم امك. رد لي اياه، يقول اعطيني اسم لا. شفت، رد لك اياه، اسم امك شنو؟ والله اسمه ما افتخر به، اسمه رقيه. رقيه؟ إيه. عاشت الاسامي. السؤال الثاني. ثاني سؤال، كم مرة بحياتك متزوج؟ كم مرة بحياتك متزوج؟ تعال يمي تعال، على فكرة انت اذا كذبت صاحبك راح يقول يحلف والله مرتين تسوي 10 شناو. كم مرة متزوج بالعراق، خارج العراق؟ والله ما متزوج. خارج العراق. تزوج مرتين مو مرة واحدة. بعد. وين اهله؟ وين اهله؟ شلون تخلوه يسافر؟ ما متزوج والله. لا، شلون يقول متزوج والله؟ كنت عايش بتركيا هناك. متزوج عن تركيا؟ لا، ما متزوج. مو متزوج بتركيا عادي مقبول. لا والله ما متزوج. السؤال الثالث، يقول ما متزوج. السؤال الثالث، حيره حيره. شو مسوي لك من دقه؟ دراجة مالته طابقه وقضاها من يوم وراح، هي دراجتي. يعني هو طلبتها من يوم وما اعطاني اياها. ايه. فخابرت الظهريه، قلت له بكره الدراجة مالتك، كان يقول لي الدراجة ما موجودة. زين. جيت منك كان ابوك واطلع. يعني قال لي ليش ليش موجودة الموقف؟ بالبيت؟ موجودة الدراجة. ليش كذبت على صديقك واحتاج دراجة وهي مو اريد سيارة؟ اطلع بالدراجه، خابرني اريد الدراجة، قلت له أي. قلت له اريد اطلع اني. زين. لطش، قال له جيب الدراجة، قال له جيب الدراجة، اخر شيء طبقت هم القهوة، قلت له ما هي الدراجة اطلع. لا والله. طلع فاتحها وطالع. هسه اثنيناتكم انت فزت الصراحة. تعال يمي، طلع فلوس بجيبك ايش قد؟ خلينا نشوف كل واحد قد شايل فلوس. يا الاكثر هو لو انت؟ هو اكثر من يوم. خلينا نشوف ايش قد؟ 25، تمام. ما اريد ذني، اريد بس ال 25. هاي ال 25 اعطينا اياها، صاحبك هو فاز. هاي صاحبك هو فاز. اريد قدام الكاميرا تحلل وتواهب على ال 25. حاله مواهب. شو ضايج؟ واذا ما كسرت كسر بنطلع. حبايب الغاليين، بعدنا مستمرين، خليكم ويانا.